بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. نقدم نفسي السيد بوخاتم عز الدين، يعني الفريق تاع الاتحاد مستغانم أنا كنت فت فيه كلاعب، يعني لعبت كرة قدم وفت فيه كمسير، ومن بعد ترأست فريق درت فيه زوج عهدات ولا ثلاث عهدات، ومن بعد رحت كعضو في الرابطة الجهوية، عضو تنفيذي في الرابطة الجهوية لوهران، ومن بعد كنت نائب رئيس في الرابطة الجهوية. الترشح تاعي كان، شوف، أنا كي كنت في نائب رئيس كان الرئيس مريض اللي نطلبوا له الشفاء ربي يشافيه، كان بعض الفرق اللي كانت تجي للرابطة كنت نتعامل معهم، شافوا فيا صفات اللي نكون الرئيس تاع الرابطة، هما اللي لحوا ليا باش نترشح. وانا هذا الترشح هذا نحكي حقيقة لازم نقولها، والراي لازم يعرفوها باللي الترشح تاعي انا كنت حاسب باللي هذه les 8 mois نكون ما يكونش عندي منافس، parce que هذه تكملة العهدة، كاين 8 شهور يكمل العهدة ومن بعد كاين ترشحات اللي يبغى يترشح يترشح، هي قانونيا كتكون تكملة العهدة تاع 8 شهور، ومن بعد اللي يبغى يجي يترشح يجي يترشح. قانونيا تقول كيما هكا، قال لك لا تكون فيها ترشحات، بدينا في الترشحات تاعنا، حطينا الترشحات تاعنا، فاصل هو الصندوق ان شاء الله يا رب. في خرجات الميدانية تاعنا قلت لك الخرجه الاولى اللي درناها الرابطة تاع تموشت، كان استقبال، انا الاستقبال شوف كاع الرابطات اللي خرجت لهم مع رؤساء الرابطات ورؤساء الفرق، انا ما كنتش متوقع نشوف هذا الاستقبال، ما كل فرق حاضرين، رؤساء الرابطات حاضرين، اعضاء الرابطة الولائيه حاضرين، جميع الرابطات اللي روحت لهم. بدينا بالرابطه تاع تموشت، ومن بعد رحنا الرابطة تاع بلعباس، ومن بعد نقلنا الرابطة تاع تلمسان، رحنا الرابطة تاع مستغانم. اي رابطه مشينا لها كانت حفاوه استقبال، وكان شغل تجاوب بين تاع الفرق، هادو الناس اللي جاونا هادو الناس تاع الاعضاء تاع الجمعية العامة باش نتفاهموا، هاد الناس رؤساء الفرق اللي هضرنا معاهم تحاورنا معاهم، خرجنا بنقاط، النقاط اللي ان شاء الله في هذه المدة هذه اللي راح نجوزوها في الرابطة، وهي مده قصيرة باش تحقق كاع لهم، تحقق كل شيء شوية صعيبة، بصح بالوقت ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله حنا نتمناو ربي بالتوفيق من عند الله، ان شاء الله يا ربي الحاجيه تاعهم والطلبات تاعهم ان شاء الله نكونوا في المستوى ان شاء الله يا ربي. فيما يخص الخرجه الاخيرة تاع الرابطة تاع غليزان، كان حد سما تقريبا تقول باللي هاد الفرق هادو كان جميع الفرق حضروا، وكاين واحد اشكال بين زوج فرق، بين الفريق تاع الزموره وفريق تاع مازونه. هنا اختار الفرصة بحضور رؤساء الفرق هادو، ودرنا لهم الصلح بيناتهم بين فريق مازونه، وانتهت في تقريبا نقولوا بفرحة للفريقين وللناس اللي كانوا حاضرين تما، وان شاء الله برنامج تكون فيها مقابله وديه بين الفريقين، مقابله وديه بين فريق الزموره وفريق مازونه، وان شاء الله بربي نكونوا حنايا لا كنا على راس الرابطة ان شاء الله نحضروا المقابلة هذه. رئيس فريق الا كان على راس الرابطة، انا نقول لكم راني مترشح زعما الوحيد الممثل تاع الرؤساء الفرق. المشاكل تاع الفرق انا نعرفهم، مشاكل الفرق نعرفهم، parce que انا كنت فريق، كنت على راس فريق ونعرف المشاكل تاع الفرق. وهذه الفترة هذه الوجيزة دبالي التكملة تاع العهده. ونكمل العهده. هو هذه مليحة للرابطة ومليحه للفرق، parce que انا نعرف خبايا تاع الفرق. انتخاب يوم 7 اوت، نطلب من الجمعية العامة ان شاء الله يكونوا في الموعد، يجوا ينتخبوا بقوه. يعني هذه الفرصة فرصة لا تعوض، يعني رئيس فريق راح يكون على رئيس الرابطه، وهذه للتاريخ، غادي يشهد عليها التاريخ باللي الرابطة راح يكون الرئيس تاعها من رؤساء الفرق. ماذا بينا ان شاء الله يا ربي رؤساء الفرق يكونوا في الموعد، والانتخاب اللي يكون الاجدر والافضل يروحوا يفوتوا عليه. في الاخر نتمناو الشفاء لرئيس الرابطة المستقيل حاج بالسكران اللي قدم الكثير في كرة القدم. هذا بالسكران رمز من رموز الكرة الغربية، هذا قدم كثير، لازم له تكريم، وإن شاء الله يا ربي راح يكون له تكريم خاص في الرابطة. وبالمناسبة ثاني في الأخير ثاني نشكر جريدة أصداء الغرب اللي راهي تساهم في كرة القدم بصفة خاصة وفي الرياضة بصفة عامة، ونتمنى لهم التوفيق.